صباح الخير بنات، كي راكم دايرين؟ لاباس غاية؟ البنات، الاولاد، الحاجات، الصغار، الكبار، كاع مرحبا بكم عندي في داري وعلى قناتي وهراني فيلي. نتمنى تكونوا بخير وصحة جيدة يا رب العالمين. كما راكم تشوفوا غنشاركوا معايا الروتين تاع اليوم ان شاء الله. كما شفتوا كنت voyage، جيت عيانه ما تامنوش، جيت مطحطحه كاع ديك اللي ريحتها. كما قال لك، قلت لراجلي، قلت له فوت une semaine تاع princesse، تاع نوضي غسلي صلي وروحي تاكلي عاودي خرجي حوسي عاودي ولي ترقدي. الله غالب، يا كما قال لك هي محلاها هاد العيشة كون جات دايمه. الحمد لله، المهم واحد راه يريح خطره خطره. جيت كان عندي القش، يا القش غادي نقول لكم. شوفوا انا رحت vacances باش ما نغسل ما ندير والو، ديت القش تاع سيمانه نيشان تاعي وتاع ولدي وتاع الزوج الكريم، c'est-à-dire ديت بالزيادة. من جينا وبديت نغسل لقيت عندي ثلاثة تاع les sacs تاع القش. ما نهضروش تاع غسلي وطبقي، يا لا لا ويا لا لا. البارح غسلت زوج ماشين، اليوم الصباح غسلت وحده راني ناشرته، c'est-à-dire الكراكر. الصباح طبقت قنطار قش، قلت لها صافي كاع obligé اللي تريحي عاودي يدور عليك. هذيك هي. صبحت مع فطوري تاني كيما راكم تشوفوا، درت غير شوية تاع الروز، ها ولا راه طايب، درته بالفلفله، شوية جلبان، شوية بطاطا، شوية دجاج، تاع كيما قال لك facile rapide، تاع بالخف. علاش؟ parce que ن profiter، قلت نقي داري ان شاء الله، parce que عندي rendez-vous ان شاء الله اليوم. راني رايحة ندير parce que راني نضر من l'estomac، مانيش عارف. غادي نعطيكم كفكرة، اللي عايشين هنا بالك يخافوا من داك ال tuyau تاع l'estomac، نقول لهم ما تخافوش، عندكم ال droit ديروه ب l'anesthésie générale، ما تحسوا بوالو، خاطر كيما نعرفوا كاع بلي هو صعيب. حنا في الجزائر كانوا يديروه بلا l'anesthésie، مانيش عارف دروكا يديروه ب l'anesthésie ولا لا. المهم كانت تضرني ناكل، انا كنت نحصل في الماكلة، mais je crois pas، parce que même في رمضان في النهار ننضر، des fois نتقلق، تكذبني ديك l'estomac، ناكل موراها ننضر، c'est-à-dire c'est pas normal. قلت علاش لا نقلع الشك، نجي ندمر هذا parce que كان شوية خارج. قلت لكم، قلت علاش لا نقلع الشك، الطب راه كاين وكلشي، علاش لا الواحد يدير راديو يقلع الشك direct عنده. كاين اللي تقول لي غير من les nerfs، كاين اللي تقول لي ما كاش تقدي les épices بالك، كاين اللي تقول لي بالك l'estomac عندك مجروحة. قلت اللهم اختي الطبيب هو اللي يعرف شا كاين. c'est pour ça راني نقول لكم je profite دروك مادام عندي الوقت، خاطر 12 ندخل l'hôpital ان شاء الله. je profite راني نقي داري، au même temps درت الفطور، parce que انا ماكله السبيطار ما نحملهاش كاع. à chaque fois ندخل hospitalisée دائما الزوج الكريم يجيب لي الماكلة تاع الدار، soit كان يطيب بالخف ويجيب، des fois يشري لي من برا. كيما اليوم قال لي نجيب لك في الحشيه نجيب لك un sandwich، قلت له وين تجيب لي ساندويتش، راه البرد، باغية مرقه حاجة حامية. c'est pour ça درت فطور vite fait، قلت منها هو يفطر و le petit، منها انا تاني ندي la boîte تاعي في l'hôpital نحميها ان شاء الله، parce que ما غاديش نخرج بكري. المهم راكم معايا. المهم انا كملت مع الفطور، نقيت الحالة شوية. دوك اش غادي ندير؟ غادي نشارك معكم شا شريت من تونس. شوفوا تونس حنا ما رحناش العاصمة، رحنا مدينة جربه، جزيرة جربه، هي جزيرة جاية كي الصحراء، mais vraiment top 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 top. شوالا غادي نقول لكم نصيحة، اللي تبغي تروح اللي قد ديري guide، تروحي مع المهم مع l'agence وين تصيبوا واحد اللي يدور بيكم، ما تروحوش وحدكم، parce que الركبة déjà شوية غالية تما، دعوه نهضروا الصراحة شوية غالية عندهم. Au moins يكون un guide يعرف البلايص وكل شيء، هو يعرفكم بالمناطق هادوك، يحوس بيكم، يديكم بلايص اللي ما تعرفوهمش. مهم حنا درنا un guide، vraiment فوتناها magnifique، والله العظيم غير فوتنا واحد la semaine، قلت لك يا سلام. داونا البلايص بزاف شابين، عندهم بلايص touristiques، بصح باش تروحي وحدك وكلش ما نظنش واحد يعرف، و même ديك تاع الطاكسيات وغالي شوية عندهم دعوات ماكينة. المهم نشارك معكم كاع اللي خرجته، ما شريت والو، شريت غير واحد هكا les petites boîtes تاع الحلقوم، هما معروفين عندهم الحلقوم، وعندهم تاني حلوة الترك تاني شابه في الحق. شوف انا شريت الحلقوم، je préfère الحلقومه على هذيك الحلوة الترك. شريت هادو غير souvenir هكا تاع مدينة جربه مكتوبة فيها جربه، وشريت هذه بدعية بحكم راني بيد وحده mais vraiment غاليين عندهم دعوه شوية غالية تما كاينه علينا هنايا. قلت معليش souvenir voilà. شريت هذه بدعية تاع مدينة جربه. voilà، معروفين صحاب تونس يديروا هاد الشاشيه الحمراء، ما نعرفش كيسموها هما. voilà، المهم حاجة تذكارية وصاي، هذا مكان تاع الصيف، parce que ما صبتش، ما حاطينش، parce que السخانه الحمان عندهم ما حاطينش صوالح تاع الشتا. c'est pour ça صبت غير هذه تاع الصيف، قلت نستغلها في الصيف ان شاء الله. ما تجيش طويله، تجي courte شوية comme une robe et voilà. المهم خواتاتي، كيما راكم تشوفوا راني واجدة، لبست، voilà، لبست هاد l'ensemble parce que راه vraiment البرد بزاف بزاف عندنا برا. شنو نقول لكم، وجدت ال sac تاعي، voilà، درت فيه هنا ال dossier تاعي كيما راكم تشوفوا تاع السبيطار، درت هنا la boîte تاع الماكله. نقرا غير الزوج الكريم يجيب le petit ونروحوا ان شاء الله، وراكم معايا. ما عرفتهاش شكون هي، والله ما عرفتها.